سمعتوا اكو مشكلة حدثت في منطقة الملحانية، وكان فيها أخذ عطاوي، 8 عطاوي من قبيلة البسلطان، وعلى مسامع اخوتنا شمر وشيخ كاظم العتابي وابو انور الدراجي وابو سيف الفتلاوي وكثير من مشايخنا اللي هو كل واحد اخذ عطوه من قبيلة البسلطان. لا نجد افضل من هذه الساعة حقيقة وهذه اللحظات لرفع الراية. احنا حقيقة حكى السيد علي الله يعطيه الصحة والعافية، قال الاصلاح والتسامح، وحكى الشاعر قال نريد التواضع، واليوم ان شاء الله التواضع موجود. كل العطاوي المأخوذة من البسلطان طايحة جو الفراش للإمام الحسين ولرفع الراية ولهذه الأيام الكريمة. عظم الله لكم الأجر وأحسن الله العزاء. أخوتي الأعزاء، الملحانية قبيلة واحدة وعشيرة واحدة وبيت واحد، وحقيقة بابنا السيطرة. وشكرا جزيلا.